الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين من عذاب القبر ومن عذاب الحشر ومن عذاب الميزان اللهم ارفع درجات هؤلاء الأولياء المؤمنين وأولياء الأولياء الصالحين رضوان الله عليهم أجمعين وجعل سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم